اخوان، من خلال هاد جوج جولات اللي تلعبوا في كاس افريقيا دابا، بغيتكم تصنفوا لي احسن خمسة الفروق حتى لدابا، من رقم 5 هو اضعف واحد حتى رقم 1 هو احسن واحد. احسن شنو نقول لك؟ 5. بدينا نهضر على نبدا من رقم 5. نهضر على احسن واحد، نبدا من رقم 5، تونس، ياك؟ تونس. تونس في الرقم 5. عندك رقم 5، انا عجبتني تونس، عندهم واحد الكرينتا باش رجعوا على نيجيريا، فهمتي، لعبوا مزيان. تيبيا. عندك السيدي كيفاش؟ تيبيا. راه تيكذب عليكم. عندك السيدي كاميرون، كوت ديفوار، و شكون؟ نيجيريا. السنغال ونيجيريا هي الاولى، السنغال الثانية، نيجيريا. نيجيريا هي احسن وحده حتى لدابا. نيجيريا. نيجيريا احسن وحده. يوسف؟ نقدروا نقولوا اللي فوق منا هي الجزائر، هي احسن وحده. 5. سيريوس. عندك 5 غنحط فيها الجزائر، عندك 4 كوت ديفوار، 3 غادي نعطيها السنغال، 3 نعطيها السنغال، السنغال. 2 نعطيها الكونغو، وواحدة نعطيها نيجيريا. بالنسبة لي أنا رقم 5 غنعطيها الجزائر، رقم 4 غنعطيها la Côte d'Ivoire، رقم 3 غنعطيها الكونغو، رقم 2 غنعطيها نيجيريا، ورقم 1 السنغال. نيجيريا الدفاع ديالها ناقص. نفس الاختيارات اللي عزلت انا وياك ونقلبوا. حتى هما اللي بانوا لي باش مختلف معنا اسماعيل فغيب غير في مصر. تونس. غير في تونس يا ربي. تونس وشكون عاوتاني؟ صافي هما اللي قال نفس اللي كاميرون، كوت ديفوار، سميتو السنغال، نيجيريا. غير راجع نفسك كتلقى بانك ظلمتي تونس اسماعيل. تونس 5 تونس. okay نسولكم الدراري، علاش ما عزلتوش المغرب؟ المغرب هي 24. وعلى ضد الهضرة كاملة اللي قلنا في هذا ال live، راه قلنا علاش ما اختاريناش المغرب. هي الصراحة. والاخوان نهيو بهذه الكلمة هذه ديال ان ديما البطل كيكون البطولة، وبان هذه مجرد تخمينات، وعمر الماتشات من الاولين ما كنقدروا نحكموا بهم على باقي البطولة. طبيعة الحال. بغيت نسولكم دابا شنو بالكم مثلا في ال trajet المغرب، واش مزيان اللي جي الثانية ولا جي الثالثة ولا جي الاولى؟ واش عندكم شي دراية على ال trajet ديال المغرب؟ بالنسبة لي انا ما عنديش دراية، ولكن تنشوف ان انا قبيلة قلت لكم بانه بحال الاول بحال الثاني. انت اللي لاعب على ارضك، المفروض انت المرشح الاول رقم 11 عالميا، ما نظنش خصو يكون عندنا هذا المشكل هذا. اسماعيل شنو السؤال؟ ما صراحة انا مشيت ما عرفتش شنو انايا، نتوما كتهضروا وانا كنقول كنت ندير في راسي المونتاج كي غندير لديك الريق. غادي دير على ديك قلت لك شنو قلت لي السؤال، شنو بان لك زعما الى زعما في classement المنتخب، واش مزيان الاولى ولا الثانية ولا الثالثة؟ واش زعما عندكم شي دراية زعما الا دزنا مثلا في الاولى عام نتلاقاو، في ال deuxième عام نتلاقاو ولا لا؟ تنقول لك انا ما عنديش اشكال، انا يعني خصنا انا بالنسبة ليا كاين اللي كيجينا الاول، كيجينا الثاني، كيجينا الثالث، خصنا نتوقدوا، فهمتيني؟ ديما حنا كنرجعوا لواحد ال référence، علاش هي اقرب référence. لا ولكن انت دابا الا دزنا دابا اسمع، الا دزنا حنا الاولين غنتلاقاو مع البنين غالبا، البنين ولا اوغندا الا ما دازتش غنتلاقاو مع البنين. الا دزنا يوسف نقول واحد القضية، وانت فتي البنين، انت سيدي فتي البنين، ضربتي البنين ولا اوغندا، الفرق اللي انت كتهرب منهم راه غتلعب معاهم يوسف. انا غتلعب معاهم، راه اليورو في 2016 فاش داتو البرتغال كلاصاتي troisième، 3 النقاط، 3 تعادلات، مجموعة اللي ساهله فيها غير النمسا وقيله ما عرفتش شكون فيها، ودازت. وفين تلاحت في واحد ال trajet اللي جات فيه الويلز في نصف النهائي، وبقاو غاديين مع كرواتيا. انت قلتيها يوسف، انت قلتيها ورا كوت ديفوار غير العام اللي فات داز ال troisième ودات اللقب، وكان trajet ديالها ساهل. هادشي بغيت نقول لكم زعما دابا انا السؤال ديالي الحقيقة من مورا السؤال هو واش زعما ممكن مثلا بحال دابا الا كان مثلا ال trajet ديالنا ساهل في ال troisième نمشيو لل troisième، ولا كان ساهل في ال deuxième نمشيو deuxième؟ وتختار يوسف. و normalement الا كنتي خدتي la coupe الماتش تخدم معاها، تخدمها. تدخل باش تخسر. ال troisième مشيتي تلاقيتي مع السينيغال. مع تصمك السينيغال. السنغال بعيد علينا في كاع الحوال. ترى شتو عرفتي ماني واحد ال tacle داير والله خيله مع شتو داير بحال هكا، وانا نتفكر الياميق عرفتي داير واحد خونا داير واحد القلبه، قلت له ياميق الله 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 الياميق مشى يا وليدي. الا دزنا باش نعطيكم واحد الفكرة، دزنا حنا الاولين غدا راه غنتلاقاو مع البنين ولا اوغندا، الماتش اللي موراه غالبا جنوب افريقيا ولا ثاني في مجموعة الكوت ديفوار وكاميرون، يعني واحد فيهم هما اللي لعبوا معنا في الربع، يعني هذه كاينه. الا دزنا حنا الثانيين غنلعبوا مع تونس الا جات هي الثانية، يعني مع دور 16 مع تونس. انا ماشي شي فرق كبير اخي، هي عاد ربحنا match amical، هي ماشي شي فرق كبير، ولكن العرب كل ما تفاديتهم كل ما مزيان. تيهضوا معاك اصاحبي، تيهضوا معاك. فهمتي، يشدوا معاك واحد جوج وانت اصلا مسالي، هادشي هضوا معاك اصاحبي. بزاف كون عندنا شي مدرب تاكتيكي قافز ماشي معاك خايف داك التوجه ديال تونس، ولكن تونس راه يلعبوا معاك واحد انت شفتيها مالي وشنو داروا فاش تعادلوا معاك النعاس، تيعضوا هما تيعضوا. غادي عند دوك اللي اباطره في داك الشيء، يعني اش غدير معاهم اخي عمر؟ وانا صراحة الله، انا الامنية ديالي في هذا الكاس صراحة الله ما كرهتش نتلاقى مع تونس في ال finale. باقي معقد من 2004. هو معقد من 2004. سميت كارديان ودحمان يضرب كره بيديه ويطلقها لدياز ماركيا. لا بحال يطلق دياز. والله اخويا الا ما كرهتهاش انا حق الرب، كرهت ديك ال finale اللي تعاود. صراحة finale بقى مأثر فينا داك ال finale صراحة. حماق ولا مالك، جيل كامل خرج معقد اصاحبي من ديك ال finale. لا دابا المشكلة هي انها موراها بعام ما كاملش حيدوا لنا التاهل ديال كاس العالم ديال الماتش ديال 2-2. ومن موراها عاوتاني فاش تلاقينا في كاس افريقيا قلنا غنسلخوهم وما ضربونا مزيان. وشنو هي اهانونا يا خويا، داك البيت ديال المساكني راه اهانه زعما جرجرنا. ولكن اخر ماتش غيربحوه هو هذاك، من تما ما بقاوش تقرقبوه معانا، من تما ما بقاوش تربحوه. كانوا شكلوا لنا عقده واحد الوقيته. صافي من تما صافي، الله يعاون الله يعاون. ونتمناو خير غدا يربحوا لنا غدا ان شاء الله الدراري. حنا راه معولين على هاد la coupe. نتمنى راه شوف، نتمنى يتوقد خونا، يتوقد يقطعوا هادشي هذا ونهضروا ديك.